في مدينة اسمها باركاس في حيدرآباد. واحد عامل تقرير عليها، الناس بالفواط العدنية والحضرمية وبالعادات اليمنية عايشين في المدينة هذه، واللي نقلوا تراثهم وعاداتهم إلى هذه المدينة وعايشين حياة يمنية وسط حيدرآباد. صحيح. يعني جذور العلاقة هذه بين اليمن والهند كيف تنظر إليها أيوة. أنت؟ في حيدرآباد كان حكم نظام يسمونه، يعني حاكم الولاية كان مسلم وله علاقات مع اليمن على مستوى مثلا ديني وعلمي وكذا. ففي هذه السنة تقريبا في نهاية الثمانينيات من القرن التاسع عشر، هو جاب تقريبا يقولون أكثر من 1000 يمني حضرمي كحراس، لأنه كان عنده فكرة أن الحراس اليمنيين يعني أقوياء وأوفياء، يعني فينفعهم، فجابوهم هناك وهم بدأوا يشتغلوا في يعني قريب من الحاكم المسلم هذا. تمام. وهذه كانت بداية اليمنيين. طبعا هذا 1000 وأكثر بعدين أصبح عدد كبير إلى 1947 لما حصل الاستقلال. فالإنجليز خلاص راحوا والهند أصبحت دولة مستقلة، ولكن الدويلات الصغيرة التي كانت داخل الهند كثير منها كانت مستقلة، ومنها نظام حيدرآباد. فكانت عندهم على فكرة يعني عملة خاص بهم، مش عملة دولة الهند، والجيش خاص بهم. ولكن الهند بعدين يعني احتلت المنطقة هذه وأصبحت جزءا من دولة الهند. فلما حصل هذا الشيء، فطبعا اليمنيين كانوا شغالين في الحراسة في هذا الحكم المسلم، فاستقروا هناك وعددهم زاد، طبعا جابوا أصحابهم وكذا. وبعد استقلال الهند هم خلاص متجنسين الآن، يعني عندهم جواز هندي وجنسية هندية، وأصبحوا تأقلموا مع الهند وكذا، ولكن حافظوا على العادات والتقاليد اليمنية.